هاربون يعيشون حياة عادية، ينصهرون في المجتمعات، يذوبون، وعلى مدى سنوات يظلون يحملون أسرارهم. هي أسرار رهيبة، ذكريات لا تغمض لها جفونهم. يبرعون في التمويه، يتخذون هويات زائفة، يتخفون. ثم يأتي يوم تنكشف فيه الأسرار وتسقط الأقنعة، ويقعون في قبضة العدالة. هاربون، قصص مستوحاة من الواقع، كتبها ويقدمها عبد صادق بن عيسى. رحلة إلى باريس، الحلقة الثانية والأخيرة. جاوزت الساعة 1 صباحا، لم يغمض جفن للثلاثة: الحجة مينا وابنتها ميساء وزوج ابنتها عماد. لغز تلك الحقيبة اليدوية التي تسلمتها في مطار شارل دوغول من ذاك الرجل الذي يمشي مستعينا بعكازين يحيرهم. علب العطور كانت تحمل 80,000 يورو و25,000 دولار. كانت تلك الأوراق النقدية مثار شبهة، والأكثر إثارة للقلق ذلك المسدس الذي كان في الحقيبة مع خزان الرصاص. راودتهم فكرة التصرف في المال والتخلص من الملابس ومن المسدس، ولكنهم ما لبثوا أن تراجعوا. بطاقة التعريف الوطنية التي عثروا عليها في تلك الحقيبة تحمل اسما وعنوانا. كانت لرجل يسمى الهاشمي الفقيهي، ويسكن الدائرة 8 بباريس بشارع دولابوم. قال عماد إن هذا العنوان لا يبعد كثيرا عن سكنه. سألته زوجته ميساء إن كان ينوي الاتصال بالرجل. كاد يرد بالإيجاب لما تنبه إلى أنها إنما كانت تقصد تحذيره من فعل ذلك. قال لها إنه سيتصل بصديق له يعمل في الشرطة وسيستشيره في الأمر. ثم جمع كل ما عثر عليه في تلك الحقيبة، وآوى الثلاثة إلى فرشهم. كانت الحاجة مينا مشغولة البال، ضميرها يؤنبها الآن. لقد أقحمت ابنتها وزوج ابنتها في مشكلة لم تكن تعنيهما، وأقحمت نفسها في مشكلة لا تدري الآن كيف ستنتهي. لم تنم. لاح من وراء الستار ضوء صبح مشمس. نهضت من السرير ودفعت الستار إلى الجانب، فتحت النافذة وأطلت برأسها على الشارع. كانت وتيرة حركة المرور بطيئة. نظرت إلى ساعة معلقة على الجدار كانت تشير إلى 7 صباحا. من عمق المنزل جاءتها رائحة قهوة، وسمعت جرس شواية الخبز حين يلفظ القطعة، ثم وقع خطى. عرفت أن ميساء مستيقظة، ولذلك لم تتردد في فتح باب غرفتها. مضت إلى المطبخ. كان هناك. هل نمت قليلا ماما؟ قالت ميساء. كلا لم أنم. ولا أنا، قال عماد. أضافت الحاجة مينا: لا أخفيكما أن التفكير في قضية تلك الحقيبة الرقني. تناولوا الفطور. غادر عماد إلى عمله في مختبر للمواد الصيدلية. وعد حماته مرة أخرى بأنه سيحاول البحث عن مخرج من المشكلة دون أن يغوص في التعقيدات. سيكون عليهم أن ينتظروا إلى المساء حتى يعود عماد بما يتعين القيام به. في حدود 10 صباحا سمعت ميساء جرس الباب يقرع. رفعت سماعة الانترفون. نعم، من أنتم؟ جاءها صوت رجل قال: نحن من شركة ماكس لسباكة، لقد تلقينا منكم اتصالا، هل سمحتم لنا بالصعود لنعاين؟ فاجأها الرجل. ليس لديها علم بأن عماد اتصل بشركة للسباكة، ثم إنها لم ترصد أي مشكل في قنوات المياه أو الصرف الصحي. أجابت الرجل: سيدي، ربما أخطأتم العنوان، نحن لم نطلب أي خدمة من أي شركة للسباكة. ولكن صوت الرجل عاد ليسأل: أليس هذا منزل عماد المواجني؟ نعم، هو منزله، ولكن أؤكد لكم سيدي أننا لم نتصل بكم ولم نطلب إجراء أي إصلاح في البيت. طيب سيدتي، نرجو المعذرة. ساورت ميساء شكوك. بدا لها أن الذي قرع الجرس وادعى أنه موفد من شركة السباكة إنما كانت له غاية أخرى. مضى تفكيرها إلى ما اكتشفوه في تلك الحقيبة. بلا تردد أخذت هاتفها وركبت رقم زوجها.
بدا قلقا وهو يرد، لم يتعود أن تهاتفه في أوقات العمل. طمأنته قبل أن تبلغه بأن أحدهم قرع الجرس وزعم بأن شركة ماكس للسباكة التي يعمل فيها تلقت طلب خدمة من منزل عماد المواجني. نفى عماد أن يكون اتصل بأي كان، قال لها أن تبلغه إن عاد. لم يعد. في 5 عصرا كما عودها جاء عماد إلى البيت، وما أن أخذ مكانه في الصالون حتى بادرته بالسؤال: هل من جديد؟ لا، صديقي جون بول في عطلة وقد سافر إلى خارج باريس، سننتظر حتى يعود. قالت له إنها تخالفه الرأي وإن الأمر يقتضي علاجا سريعا، ثم بلا تقديم ذكرته بالذي جاء يقرع الجرس في الصباح. أفضت إليه بأنها خائفة. يبدو لي أن أصحاب تلك الحقيبة يريدون استردادها، ونحن لن نردها عليهم، قال عماد بنبرة غالبها الحماس. كانت الحاجة مينا تتابع النقاش بين الزوجين الشابين لما قرع الجرس. ألم أقل لك؟ قالت ميساء. نظر إليها وضحك، ثم مضى إلى سماعة الأنترفون. نعم، من أنتم؟ نحن من شركة الهاتف، طلب منا أن نأتي لإصلاح هاتفكم، ولكننا لا نملك هاتفا منزليا سيدي، أظن أنكم أخطأتم العنوان. هل لا سمحتم لي بالمعاينة؟ كان في رده ما يستفز. اسمع يا سيدي، أنا صاحب هذا البيت ولم أتصل بشركتكم. ثم أعاد السماعة إلى مكانها. نظرت إليه ميساء، كانت نظرتها تهمس له. ألم أقل لك إنهم يريدون الوصول إلى الحقيبة؟ تلقف الرسالة ولم ينبث ببنت شفة. كانت حماته الحاجة مينا قد وضعت على المائدة صينية بها براد شاي وإبريق قهوة وحلويات أتت بها من المغرب. تناول بسرعة فنجان قهوة بالحليب والتهم بضع حبات من الحلوى ثم نهض. قال لميساء إنه ماض إلى دائرة الشرطة. طلب أن يقابل الكوميسير مارك بنوا شخصيا. قال إن لديه أمورا لن يبوح بها إلا إليه. لما استقبله كان يراجع ملفات وضعت على مكتبه. حكى له عماد قصة الحقيبة التي جاءت بها حماته والظروف التي تسلمتها فيها، ثم حكى له عن الأموال التي عثروا عليها والمسدس وبطاقة التعريف الوطنية. أدرك الكوميسير بنوا أن وراء الأمر قضية قد تكون قضية تهريب وربما جريمة قتل. العميد الذي راكم خبرة على مدى سنين طويلة قدر أن الشاب تصرف بحسن نية، ولذلك قرر أن يعالج الأمر بطريقة خاصة. طلب منه أن يحضر حماته في الغد إلى مقر الشرطة للاستماع إليها. أحضر ترجمان وتم تدوين أقوالها حيث تسرد تفاصيل ما حدث في المطار. تسلم العميد الحقيبة بكل ما كان فيها: الأوراق النقدية والمسدس وبطاقة التعريف الوطنية التي تعود للهاشم الفقيهي، وأعد محضرا رسميا تم توقيعه. كانت الخطوة الأولى التي قام بها المحققون زيارة إلى العنوان المدون في بطاقة التعريف الوطنية للهاشم الفقيهي في شارع دولابوم بالدائرة 8. لم يكن الرجل موجودا، وقد علم أنه يملك محلا لبيع الحقائب الجلدية في حي باربيس. قال مساعده في المحل إن الرجل سافر إلى المغرب إلى الدار البيضاء منذ أسبوعين. علم المحققون أنه لم يتصل بمحل تجارته منذ 10 أيام مضت. تبين أن الأوراق النقدية اليورو والدولار التي كانت في تلك الحقيبة سليمة. لم يظهر أثر للرجل الذي يحمل في وجهه لحية بيضاء شذبها بعناية. رفعت عدة بصمات من الأشياء التي احتوت عليها الحقيبة. تم استثناء البصمات التي تعود إلى عماد وزوجته وحماته، وبعث بأخرى إلى المغرب في إطار التعاون لتحديد هوية أصحابها. كانت البصمات الأكثر استقطابا للاهتمام تلك التي رفعت من على المسدس. كانت لرجل يدعى أحمد الرحيمي في 65 من العمر، متقاعد مقيم بفرنسا. عنوانه الأخير باريس الدائرة 17. قادت التحريات سريعا إلى محل الإقامة الجديد لأحمد الرحيمي.
كان جارا للهشم الفقيه في الدائرة الثامنة، رجل عمل سنوات طوالا في شركة السكك الحديدية. يقول العارفون بأحواله إن مستواه المادي تحسن في السنوات الأخيرة، وإنه صار يكثر من السفر إلى المغرب. لما أمسك به لم يكن يستعين بالعكازين، كان يمشي سويا. تعرفت عليه الحاجة مينا، حاول الإنكار، ولما طوقته الحجج أقر بأنه صار يعمل مهربا للأموال من المغرب إلى أوروبا، وإن الهاشمي الفقيه كان شريكا له، وإنهما تخصص في تهريب أموال الأفراد الذين يبيعون ممتلكات لهم في المغرب. أكد أيضا أنه كان ينقل لمهربين أموالا من أوروبا لقاء عمولات سخية. كان يتظاهر في المطارات بأنه عاجز عن المشي إلا بالاستعانة بعكازين. قال إن ذلك طالما ساعده على الإفلات من عمليات تفتيش دقيقة. بعد أيام في مطار شارل دوغول قبض على الهاشمي الفقيه، وكان يحمل في أشيائه 50,000 يورو هربها من المغرب لحساب زبون له. تبين أن المسدس له، وأنه نسيه في تلك الحقيبة. تُبع الهاشمي الفقيه وأحمد الرحيمي بتهمة تهريب الأموال. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.